عمرو عبد الزين، عبد الزين، عبد الزين اخونا، عفوا حاج عبد الزين ومحمد رمو. ومحمد رمو. بردلي song. ايه. وجلسه بردليه. هو بيفتخر فيه الواحد لك والله. ابوس عينكن، اسلم لعكن طبعا عبد الزين ومحمد. هودي الاثنين حاج بالذات يعني لازم حقهم ما يضيع. لانه هودي انا بقول لك الساقين. المذبحة انقطعت وجابوا الخيط ولموه، عم يلموه المطربين كلها مع بعضها. صار لهم 6 سنين اللي بلشوا بالصفحه، ما شاء الله عندهم 40,000 مشاهد ما شاء الله. وكلتهم بيحكون اللغة المردليه، ان كان من السريان، من اخواننا السريان، ولا حلوين. كان من اخواننا الاكراد، ولا كان من اخواننا الاتراك، ولا طلع اي ابو عمر. من جميع الملل. طلع بالصلاة على النبي. نحن ارض ميردين، كل واحد مارديني بعيش في ميردين. نحن بنفتخر انه نحن من ميردين. صحيح. وكل انسان هو عايش في ميردين بنحبه، اهلنا وقرايبنا وضيعويتنا، لو كان من غير ملتنا، لو كان سرياني ولا كردي ولا غير شيء، كلتنا اخوي. نحن ما في حد نتفرق نحن. المهم والله ما بالتعارف، نتعارف على بعضنا. هوك لهن حزب لحالهم، party لحالهم، جمعية لحالهم، نحن لنا جمعية. معناتها معناتها مو معناتها ضد بعضنا نحن، لا والله. معناتها اي شيء انه كلتنا انت تشرب القهوة، انت تشرب شاي، لا تشرب ما تشرب، كل واحد بيشرب اللي بيحبه قلبه. ونحن يلا وكيلك، انا فرحان فيك عبد الزين ومحمد محمد رمو، محمد رمو، انه لما جمعت اخواننا السريان، وحتى في معك كراد من سوريا بيغنون محلمي. صح. وكل انسان الموجودين معنا الله وكيلك بنحبن، لانه لو ما يحبونا ما يبقون معنا. يغنون لغتنا ويغنوا يغنون ويرقصون رقصتنا. صح. شغل طلع البنات وهالحلوين يرقصون وهوك يغني محلمي تفرح قد الدنيا كلها. لو كان كردي بس، اما الهوى هوى منطقتنا. التقاليد والعادات. ايه يعني هالرقص اللي بيرقصون، ان كانوا اخوتنا السريان، ان كانوا اخوتنا الكراد، ان كانوا كلها، ما في فرق، نحن عدنا. بس تمام تبل روحي ساعات يجيب لك واحد يقول لك ايش، تقول له قهوة، هاي شاي، هاي بدك تقول من نحن. طبعا نحن عندنا جمعية اسمها جمعية عرب ميردين، نحن طبعا بس مو لانه جمعية عرب ميردين عنصرية، لا لا عنصرية، نحن بنحب الطوائف كلها، كل واحد من ميردين من جميع الطوائف بالبلد. صحيح. بالخارج وبالداخل كمان. لكن باوروبا كلها، ببيروت، بسوريا، في تركيا، في السويد، الدنمارك، بهولندا، بكندا، انجلس، يكون كلتنا واحد، ما دخل يكون اخر الدنيا طير طيرا. النسر يروح يدور الدنيا كلها بس اسمه نسر. صح. والسبع الانجلس توديه ودوروا الدنيا كلها اسمه سبع، ولو قلعوا راسه اسمه سبع، انجلس تدوره، واللي هو محشوم حدا ما بدي اقول شيء، انجلس توديه اسمه هاكوي. صحيح. صح. تفضل. تفضل حبيبي. بحب اعرفكم على حالي. انا حج جمال عميرات ابن شكر بن عاصي، كمان بسلم عليكم وبوديكم تحياتي وسلامي وتقديري لجميع الملل اللي حكى فينا الحج ابو عبد، الله يبارك فيه. نحن على راسي وعيني حج، انت بتمون علينا كلتنا، انت من جماعة الاوادم، وانت اللي جمعتنا، وانت ابو عمر سياله، وانت كلتنا ابو عبد كمان ابو عمر اللي حببنا على بعضنا وجمعنا لبعضنا وجمع الملل كله لبعضنا، واللي عرفنا على الشباب الحلوين ابو عمر وغيراته كمان، جمعية عرب ميردين، الله يبارك فيكم جميعا. نحن والله بدنا هيك نلم بعضنا كلتنا ونتعرف على بعضنا، يعني نحن ما بدنا لا مشاكل ولا شيء، نحن نحب لبعضنا، يعني نحن جمعيتنا جمعية المحبة، يكون لنا الصداق، نكون واثقين من بعضنا ونكون صادقين مع بعضنا بكل شيء. نحن ابدا ما عندنا شيء، عدنا نحب بعضنا كلتنا ونحترم بعضنا ونقدر بعضنا، وكل واحد بيحكي كلام محلمي يا عيني عليه وش طيب وي بنحط على راسنا وعيننا والله خي ننبسط معه والله، لو اشنو كان دينه والله اشنو كان شغلته بنحترمه وبنعزه، بيحكي اللغة تبعتنا وبيرقص الرقص تبعتنا وبيفرح الفرح تبعتنا ابو عمر، ويغني على ماليا. تعال تحبه، تعال تعال تحبه، تعال تحبه، بيغني وتغني على ماليا حبيبي. والله نحن بنفتخر بانسانات هيك يا حج، كما اخونا بنرجع لعند اخونا عبدو الزين. أوه. مؤسسي صفحة مردلي song وجلسه مردليه، هو واخونا محمد رمو. والنعم. يعني تعبوا كثير بالفعل هودي الشخصين. لسانا يمكن في ناس بيجهلون، بيقول لك انه ايش عم يعملون او ايش عملوا. لموكم بالخليل، لموكم مع بعض، جمعوا الاغنية المردليه بجميع انحاء العالم، وصلوا لامريكا. والله مع اني ما انا بسلم عليه كثير سلام، وجه لي تحياتي لهم. وصلوا لاستراليا، سوريا، ما شاء الله، السويد، المانيا، يعني انجز في فنانين، انجز في شعراء مردليه. ما سألوا عن الدين ولا سألوا عن الطائفة. الدين لله تعالى، ونحن الله سألوا عن المردلية، الأغنية بس المحلمية. الله جابوها نزلوها بهاي الصفحة، وهن كانوا سبب كبير. حاج أكثر الناس كانت تتعلم الأغنية اللي بيغنوها، اللي بيسموها الراب وما راب العواذ بالله و hip hop وما سكت ضاعوا شبابنا والله لو مو انتم. اي والله هالمطربين بالأول والشباب وعبد الزين ومحمد رمو، الله وكيلك لهن اللي خشوا بقوا الروبي، كمان روبي بقوا لهن وجمعوهم مع بعض، كل واحد كان يروح براس ولاية. الصفحات عندنا اولاد الصغار عم بيغنوا مردلي. تعرف انت صاروا كما الخيط المذبحة، كل حبايب بموضع صاروا كما الخيط المحبة ولمون كلها على بعضهم. هاي نعمة من الله. الحمد لله. وهو هاي كان صار كمل كبير الاخوة حلال عليكم كلك كان. وسلم العكن طبعا كلك كانوا بيسمع علينا اخوتي، كانوا نجيبها من بيروت نجيبها لسوريا، لنا اخوه في سوريا كثير والله. ونسلم على ميردين والضيعه الراشديه والمخاشنيه والمحلميه وكل اهل الموجودين شعبنا فيهم، كان انجس يكون، ازمير يكون، أضنة، ميرسين، اسكندرون، يعني داخل تركيا كلها، داخل تركيا وبرات جميع تركيا أنحاء كلها. العالم. نحن ما عندنا عنصرية. واخوك أنا. حبيبي يا حاج. احلى وردة والله. بنسلم عليك مرة ثانية ارجع، وبنقول لكم عبدو الزين ومحمد رمو 100 سلام لعند إلى روكي. الأمام، ونحن إلى معكم الأمام. جمعية عرب ماردين معكم. نحن جمعية عرب ماردين إن شاء الله. وراح بنسلم لعكم. وراح ندعمكم اكثر ان شاء الله. لا عيونن برو شيل من قدامي تقول لك.